السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. حلقة اليوم تفقد الحمام ونشوف شو عنده زغاليل، شو عنده بيض. هاي بالنسبة للزوج الأول، بسم الله، طاب على بيض، بسم الله بسم الله. هاي الأنثى وهاي الذكر، هاي طبعا شحبور. ننتقل على الخانة اللي تحت. طبعا اخواني هاي فيها 5 ازواج. نبدأ من اليمين، بسم الله. هاي فرخين، وهاي الزوج الثاني فرخين ما شاء الله، هاي ما شاء الله فرخين، هاي شايفينهم. تبارك الرحمن. هاي 3 ازواج، فرخين فرخين فرخين، بسم الله. وهاي تبارك الرحمن الزوج الرابع فرخ، يعني زغلول. هون في الزوج الخامس، لسه الانثى ما باضت لكبير. هاي 5 ازواج تحت ما شاء الله، 4 تحتها فراخ وزوج بدها تبيض ان شاء الله. واللي فوق طبعا اول زوج تحتيه بيض. ننتقل للبقية. هاي مخاليف، وهاي الخانة فيها زوجين، بسم الله. هاي فرخ، وهذا الزوج بسم الله بيض، تبارك الرحمن. يعني الحمد لله الكل منتج، بسم الله. هيك تفقدنا 3 و5 8 أزواج. وهاي التكملة طبعا، بس بديش أحرك العشوش. الزوج الأول في تحتيه بيض، والتحتاني تحتيه بيض، والبقية اخواني فيه 3 ذكور هدد، فتبدأ اجيب لها اناثي. وهذا الانتاج، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في فيديو آخر.